Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. هلاو يا معشر الباندا، اليوم جيتكم ما جيتكمش وحدي، جبت لكم معايا في خماضة قطوسة. اي نعم قطوسة، ما خليت ما عملت، سينما، مسرح، تلفز، كليبات، غناء، boxe، foot، volley، عملتهم الكل. oui نلوج ما لقيتش شنو هي الخماضه اللي انا فيها، نلوج ضيفتي اليوم يا جماعة كيما قاعدين تشوفوا عايشة عطية. كانت في جربة، ايش تعمل في جربة؟ كنت تبرنزة. ريت راني شفت ستورياتها وانستغراماتها وتصورها هي وصحباتها وصحابها، فهمتني؟ ناس عملت حطيت الدنيا الكل. يتبعوا انستغرام عايشة عطية تلقاو حياتي حياتها لوك واما هكا وفيونا. انا نحسك تحب لوك اكثر واحدة بصراحة. هي لوك اكثر واحدة تضحكني على خاطر مش نحبها اكثر واحدة، اما انا نحبها اكثر واحدة parce que c'est mon premier sûr oui نقول لهم اما نحبها، وفيونا نسخف عليها، ولوك parce que vraiment elle est vraiment débile، عرفت؟ ولا débile، تحسها débile، معناها ديما تموق ما عندها حتى شيء، هكاك ديما تشكي. احكي لنا على القلب شنو حويله؟ اني ديما نركز على القلب، راهو القلب هو الامور العاطفية. لينا هدنا، احكي لي وفضفضي لي. ليه زعلانة ليه؟ احكي لي ايش ليه؟ نسمع كل في جوا قلبي حاجة مستخبيه. لما باجي اقولها فجاة مش بقدر. الله مش بقدر اليوم، ما مش تقدر. حابب نعرفوه ولا ما نعرفوش؟ لا عبد مش معروف زعما. من وقتاش؟ ça fait un petit moment. هو اللي محل اللي مش يسال سؤال ما نعرفش عاد كيفاش، الله اعلم. بعد مربين فهمتني، خونا وصديقنا، bon خونا وصديقنا فهمتني، سمسوم سمسومي سمسومي هكا فما synergie هكا وصحاب وتصاور فازات، وهو ديما يعرف les déclarations، راه ديما يعرف les déclarations راهو. والمرة الاخرى اللي ما تفرجش يمشي يتفرج في الحلقة الاولى من خماضه، قال نلوش في بنت الحلال. مازال يلوج donc كانش مدخلني كي لا، لذلك نحب نقرب القلوب ما بين اصحابي. سمسومي نحبو، c'est très bon ami ونموت عليه وخدمت معاه، و sois pas triste على خاطر انا وياه قصة حب من معناها avec un autre sens exactement، من نوع اخر. الاخوة فدينا من الاخوة. المهم اللي فما في القلب شكون وين يا قبل مشي تجربه، راني نتبع فيها دراوي مشيت وما ضويتش ومع شكون وما قالتش شكون. انا متاكدة لي هو ضوي شوية حاجة على الاقل scoop. Déjà scoop اللي انا قلت لي انا عندي شكون مش مستانسه راني نقول je cache، معناها حكاية معبيه لي sérieuse شوي. بديت تخمر هكا. شو بالتجربة وليت ما عادش نعرف توصل ما توصلش. J'espère bien. احكي لنا مال على خيبه الامل، تحس تجربه هكا وتنهيده كالعادة فهمتني، فما خيبه امل معنا في الحب Comme tout le monde. قداش من déception؟ نحسب لك 1 2 3 3 3. الحمد لله وقفنا في 3، يا ربي ان شاء الله يقفوا في 3. 3 اللي قلقوني vraiment، معني مشيو يزمروا تف على مناظر عايشه تقلقوا ساعات واحد يجرحك وساعات انت تجرحه. Donc كيما انا j'avais des déceptions، انا بدي اكيد قلقت شكون Sans le vouloir exactement. Sans قلبها راهو باهي الطفلة هذه، راهو قلبها باهي، راهي عسل كيما قال سامي دريد. كيما قال سامي شتو les références سامي دريد كما قال سامي دريد. كيما كيفاش كنت صغيرة كيفاش؟ والله كنت عاقلة، اما كي نعمل عمين نعملهم تحت حس مستحيل حد ما يسمع بيا. احكي لنا عامله شكون عطيتك طريحه شكون؟ بالعكس هما فما شكون غلبت عليا déjà توا، c'est une très bonne amie اللي هي سيرين شكيلي، معروفة d'ailleurs، احبها برشا سيرين عملت فيا وانا صغيرة، وانا خاطرني كنت عاقلة مكية. وانت ما عملتش في شكون؟ عذبت قلوب وانت صغيرة؟ اكيد انا نضمن لكم اكيد راهي عذبت قلوب اكيد. قلنا اول حب، اول هكا crush، اول حب انا حبيت وانا كبيرة. في المدرسة عاد فماش في المدرسة حبيت طفل و حبيت سوال، حبيت طفل وهو حب صاحبتي ومن بعد عرس en fait خطب اخت سيرين شكيلي. سيرين. مقابله دارو. فرصة للانتقام حسيت. لا، نحبو برشا، c'est une très bonne connaissance معناها، devenu une très bonne connaissance، un ami d'enfance، وان شاء الله ربي يهنيه. برا صح عليك، وانت صغير مضروبة فيك عايشه على الطين. بما ان حكينا على الحب والقلب والغراميات، احكي لنا على les critères du prince charmant. Les critères du prince charmant sur un cheval blanc. أول حاجة نحبه sympathique, drôle, charismatique, intelligent, حنين، intéressé. نحبه مش في ال manipulation، mais يعرف كيفاش يخوني، يعرف كيفاش يجيريني. Un beau parleur. J'aime bien les beaux parleurs. يقولك beau parleur, beau menteur, mais bon. أنا نحب juste خلينا في ال beau parleur. خلينا عايشك في les ال beau menteurs، dégagez، dégagez، dégagez. و physiquement، ال physique كيفاش؟ Je n'ai pas de critères physiques. Alors là, du tout. اما انا نعلمكم اني اللي عندها critères physiques. اللي هو؟ واللي هو فما واحد نهار ربي وهي partage. معلومة. وحطته fond d'écran باش نفضحها. En fait باش هذا اللي نفضحها. قلت لك انا راهو amoureuse بيه على اول حسرة. اوه اوه، باش نجلط روحي. هذا اللي في قلبي وان لا تفلم، لا، اني حاسه اللي فما حاجة بالرسم. معلومة معلومه. ماهوش معلوم. معلومه، حطيته فما واحد اخر، فما واحد. Il est très sexy، beau gosse، وكي يحكي محلاه، عرفتك ال bad boy، en même temps فما l'innocence، baby fan face. بيه هاي. Je suis pas fan. لا. Amoureuse. Je suis pas fan. I'm in love. قلوب قلوب طالعين من عينها قلوب. بخلاف تو شكيب درويش، حكيت ال profil نتاعو يعني يعجبك، bien sûr مش هو الراجل معرس وكذا، فهمت؟ اما فما تحس معلومة من هنا وال profil نتاع شكيب درويش من هنا. Tu compares l'incomparable. معلومة على روحه. شكيب حبيت فيه حاجات معي، مش حبيت فيه حاجات. يا ودي سمعتها قالت كان يجيني هكا une personne avec les critères نتاع شكيب درويش. اي، ما هو فيه l'intelligence، فيه sympathie، و sympathique الفين، عرفت؟ نحب هكا هذيك كل يوم. راهي contradiction، راهي معلومة من هنا برا واش اكتشفوه. Il est très sympathique. باش تعلم الاسبانيول انا على خاطر. يودي باش نضرب فيه يعني مع انت تحكي عليه عينيها قلوب، راهي عينيها قلوب. ايه عشوشتي، سمعت فيك مغرومه بال boxe. J'adore. عندك ال boxe و سكواتش. كيفاش ضربت؟ ثبتوا معايا تواجد تاع boxe. لذا سمعت بها خطيرة خطيرة جدا في ال boxe. خطيرة. جبنا لها ايوه. boxeur. ايوه. انجليزي professionnel. Yes، we are here. هكا تعرفها كيفاش هكا. 1 2 4 1 2 3، yeah، viva la yeah. 1 2 3، yeah، because my old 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 grandmother father, was born. Grandmother father was Algerian, yeah. And they told me one day there is Aisha Taya, this one, she is invincible, invincible, and I'm the one that yeah to try hard to everyone that he's invincible. So let's start, yeah, because I'm so hot, yeah, I'm so hot, I'm so hot, yeah. اسكت شوي. مش كي تلبس ال costume راك. دخلت تخمم. راك كي تلبس ال costume راه عندي تأثير مش عادي. الشعر كله coupe، والشعر coupe ثاني. عليا. صورنا. صورنا من سامحني. You are They told me I'm beau gosse. So beau gosse. على الاخر. So beau gosse. على الاخر. So beau gosse. I like you. I really love. Do you marry me? Will you marry me? I really want To to يلا. هاك هاك. هكا. هاي باش تحمي وجهك. طيب قتلت mon prince charmant، le prince charmant، voilà، c'est le prince charmant اللي نحكي لكم عليه. شنو الكاريزما، شنو ال virilité، il est beau gosse، شنو الشعر، شنو sympathie، شنو، ça y est، I'm in love. I'm in love. عشوشتي. روحي. عملنا شوية فازات، فهمت؟ والله لازم يفيقوا بيك، toi tu es une découverte. découverte. والله. شنو حكايتك مع ال boxe؟ ما تبرولنيش شنو حكاية ال boxe؟ حكاية ال boxe كيفاش بدات؟ En fait c'est un sport passionnant، يعجبني sport، يعجبني وبديت عملت الباك نتاعي، نسكن في حومه شعبيه، donc دخلت salle de sport يرانيو فيها boxe. ولاد مع ولاد؟ مع الاولاد. عنيفه، راهي ما ترحمش، راهي الراجل professionnel ضربت ضربه. عايشوسي، قبل ما تجيني interview اتك الكل فليتهم واحد واحد، كل مرة كيفاش عايشه؟ ما نتفهمش. انت وال mood، تحسك moody شوية في الدنيا. moody برشا في الدنيا على الاخر، ياسر ياسر. عايشوسي، قلت على روحك حاجات: je suis narcissique. Oui, je le suis toujours. Naïve, angoissée، حياتي نشاز. فاش قام تقول فيهم؟ فاش قام؟ Des fois je suis authentique, je suis sincère، نجي نحكي حاجات تبعيني et ça me dérange pas, tu vois. اني متاكدة اللي عندك 7000 حاجة باهيه تنجم تحكي عليها على روحك، علاش تحكي على هذوك؟ Non, narcissique, je le suis toujours parce que انا نرى روحي محلاني، معناها pas la beauté اللي مزيانه vraiment، ساعات نقولش بهم يراوني ياسر مزيان، لا، فما انا je préfère la fille qui معناها اللي تبدا elle est jolie, tu vois, elle dégage quelque chose en plus. كان انا ما نحبش روحي، كيفاش العباد باش تحبني؟ Naïve, oui, tu l'étais pas des fois؟ ما كنتش. تو. Donc on l'est tous، عرفت؟ Des fois on est naïf، على خاطر ساعات كي نبداو في l'émotion ونبداو ماشيين بالهكا قلبو رب. وهذاك هو، donc واحد يولي naïf. Angoissée, ça m'arrive des périodes اني نكون angoissée, ça m'arrive des périodes نولي. معناها هي من الاخر normale، غير برك تحب تركب. Exactement، انا je suis une personne très ordinaire، فيا حاجات. لا، مش ordinaire. فيا حاجات خايبين. شنو الحاجة الاخرى؟ حياتي نشاز. اه، نشاز parce que voilà، انت tu l'as remarqué، تقولي مرة الفوق ومرة اللوطه. انا هكاكا، انا كيما هذايا بالضبط، الخماضه اللي انت فيها انا بالضبط. انا كي قلت، قال لي شنو تحب تسمي اسمك، قلت له نشاز، parce que انا des fois الفوق شيخه على الاخر و des fois تلقاني اللوطه على الاخر. توا باش نحكيو على سعاد حسني ومارلين مونرو. شنو اللي موجود فيهم وتراه فيك؟ نحسك تعرف، j'ai ma meilleure amie، ساعات ازر. ازر ازر. نعرف ستوريات ودنيا، نعرف. Hello ازر. Hello hello ازر، حب حياتي معناها. C'est حب حياتها، اما اميره والله، على بالك تتطور العلاقه. لا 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 لا، ساعات بتفدليك، نبدا نولي نتقز شوي، vraiment خويا معناها، خويا ما نحكوش فيه الموضوع معناها. Donc انا ما j'ai pas eu de معناها des frères، donc هو بالنسبة لي انا خويا. ازر ديما يقول لي انت باش توفى كيما سعاد حسني. نقول له سعاد حسني elle n'a pas accepté اللي هي سمنت وكل، parce qu'elle était toujours cute و baby face. انت خاطر انا ديما نقول انا نخاف من الكبر، ديما يحب ي me taquine، يقول لي هكا هاو تو كبرت لازمك تعرس وتجيب الصغار، وانا نبدا نغزل ونبدا نضرب ونبدا كذا، donc ديما ي me provoque avec ça. اللي يعجبني في سعاد حسني ومارلين مونرو خاطر ياسر يشبهوا لبعضهم ياسر، واحدة في l'oriental واحدة في l'occidental. ضحكه، نهايتهم زوز كانت خايبه. Bien sûr، هذا اللي ما تحبوش فيهم. اللي ما نحبوش فيهم، mais لا، الضحكة نحبها، زوز كانت عندهم ضحكه في يضحكوا، عرفت؟ تحس الانوثه. Sexy, elle était belle. شو نقول لك، وحياتهم زوز كانت نشيزه en fait, voilà, c'est ça, il y avait vraiment des hauts et des bas، وكانوا زوز تراهم يضحكوا على الاخر وهما حزينة على الاخر, tu vois. نحسك عايشه ساعات هكا، ماذا بيك كان عشت في époque اخرى. واش خص. صحيح هذا. على الاخر، والله توا عهد حاجة اخرى، توا شكون انستغرام اقوى، cachet نتاعو اقوى، شكون page فيسبوك نتاعو خير، تو نعيطوا له خاطر يعمل لنا ال promotion خير. Donc voilà, c'est ça، وتلقى روحك في المعمعة هذيك، tu es obligé. Obligé, c'est un tout un système اللي communication, voilà, et c'est تدخل، soit تدخل في الواحد soit tu es dépassé معناها. Donc c'est شو هي، c'est vrai que c'est un moyen de communication مع les fans نتاعك، و vraiment حاجة محلاها تقربك من les fans نتاعك، mais en même temps c'est pas un critère, c'est devenu un critère نتاع نجاح. ناجح c'est vrai. وما تراش كون هاني يعني عندي 7000 abonnés مثلا، 7000 واش 7000 باش يوليو 10000. Bientôt نعرف، راهو عندها effet مش normal، عندها presque مليون، راهو presque مليون. انا علاش انا je faisais pas des stories نحكي في حياتي الكل، من بعد لقيت العباد ils apprécient, tu vois، العباد يوليو يعرفوك وتحكي معاهم ويحكيو معاك وتبعوا. هي محلاها. هي محلاها، mais انا ما كنتش فيها مع je postais des مغرومه بالتصاور، ما نحط تصاور، mais les stories و le quotidien تاعي j'étais un peu discrète. توا je dévoile un peu des choses. يلا يلا، dévoile dévoile pas، ساعات تعطيكم هكا مؤشرات وانتم خمنوا خمنوا. في جوا قلبي حاجة مستخبيه. مستخبيه، ركزوا لي معاها خويا، اني باش نتبعها ونهار باش نلقى indice نقول ولا ما نقولش، نقول ولا ما نقولش. تعرف je le cache. باهي باهي باهي. عايش. المشكلة هو بيدو ما يعرفش. هو بيدو لا، اكيد يعرف. ايو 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 ايو، بعد ال interview هذا بعثه له. Forcément abonné هو على انستغرام، donc يشوف. جونا به، امورنا هانيه، ربحنا abonné جديد في ال chaîne YouTube بتاعي. اكيد مش عامله abonnement قربك باش تظهر عايشه. اكيد. باهي، ندخلوا تو في ريق الكلاشات والدنيا هذيك، نبدا sérieuse هكا، تخرج علي sérieuse. الله خير. هاي شاطيه، ريناك في رمضان 2018، هو 17 2018 18، سامحوني، ريناك في رمضان 2018 في حكاية رمضان في الحوار التونسي مع وقتاش؟ وقت اوه شكتني في روحي، اقسم بالله، رمضان اللي تعدى ذاك. هذا حكاية رمضان. ونسيتها. عندها الزهايمر زاد. En fait عندي remarque صغرونه، صار clash ما بيناتك انت وبيا الزردي، وريت اني ريت هكا j'ai constaté اللي ال clash هذاك نفعك. اي، il a joué en fait la visibilité. انا ساعة d'abord, tout d'abord راني انا j'étais très ravie باش نخدم مع نوفل et avec l'équipe de نوفل، و expérience تعلمت منها برشا ونحترمهم برشا، هذاك de un. De deux, ال visibilité مع نوفل تنفع que tu le veuilles ou pas، معناها déjà d'être présent في برنامج كل يوم في رمضان على قناة معناها ناجحة كيما هكاكا déjà تنفعك. Donc merci نوفل اللي سمحت لي معناها ورينا côté اخرى منك. Exactement, j'étais moi-même. Peut-être هذيك الغلطة اللي انا غلطتها، اللي ما عملتش un personnage, tu vois, j'étais moi-même. Et وقت اللي وصلت للبلاتو ريت des personnages différents et il manquait ce personnage là اللي انا peut-être فيه عاقلة وواحد. Bon, صار ال clash parce que vraiment معناها elle m'a provoqué, mais je lui souhaite pas انها تتسب ولا انهم يحكيوا عليها بالخايب ولا، donc pas du tout, au contraire. Solidarité féminine. Bon, كل واحد هو حر، معناها من بعد احنا الكلنا مخي انا سبوني والعباد الكل سب، معناها العباد الكل. مادام واحد بد وجهه في التلفزة Voilà، فهمت. سبوا للصباح normal. نرجعوا للأسئلة الحرجة. قلت سامي فهري ما يحبنيش. ما قلتش ما يحبنيش. قالت انت سمعت بودني. باش نعاود لك، سامي الفهري ما نعجبوش. قال لك بالكش ما جاش ال rôle اللي يراك فيه. ما جاش ال rôle، صعيب شوية parce qu'il y a des profils اللي شبهولي، يمكن هو peut-être ما نجيبوش une bonne actrice, tout simplement. شنو هو ال rôle اللي كنت تريد تروحك فيه وماذا بيك كان مثلته؟ فما غالمة كبيرة عليا متاع ريم بن مسعود. في متاع حسنة. حسنة exactement, mais peut-être اكبر le personnage مني parce que c'est un challenge، عرفت، j'ai un baby face وهي alors que جاية من milieu مش نفس ال profil. مش نفس ال profil، donc ونعرف اللي avec سامي معناها تنجح بصفة عليك في le personnage، يخرج منك بس يخرج منك و l'acteur il est mis en valeur. توا باش نسمي لك فتيات وانت باش تقولي اني مثلا باش نبدا نسميك وانت اني تحبها اقل. OK. وميمة بن حفصية ولبنى الزديري. اوه شكون تحب اقل؟ ما نجمش، لا هما déjà واحد، هما déjà. لا لن اقبل. شو اجا نقول لك، هاني باش نمشي لك بالمحبة نتاع العمر، معني خاطر انا اميمة نعرفها عندي ياسر، donc باش نمشي نقول نحب بالأقدمية. Exactement. Donc لبنى، pourtant لبنى راني نموت عليك. ولبنى تقعد معانا. باهي، لبنى ولا رشا معاويه؟ لبنى صديقتي، donc اكيد رشا معاوية اقل. باهي، مشيت على روحها رشا، لبنى اقل. كيفاه رشا معاوية تقعد؟ رشا معاوية تقعد. لبنى bye bye عزيزتي، تقعد معنا رشا معاوية ولا مروه العقربي؟ مروه est devenue une très bonne connaissance. Donc من وقتاش كانوا ما يعرفوش بعضهم؟ Depuis un moment exactement. بالحق vraiment j'ai apprécié حاجة، un geste هي عملته الكل، donc je l'ai contactée sur Instagram وصار ما بيناتنا échange و je l'apprécie beaucoup من قبل d'ailleurs، ويعجبني style ها، تعجبني هي، تعجبني برشا، donc رشا معاوية. رشا معاوية. اما الناس الكل توا تحب تعرف ال geste، الناس الكل توا اكيد اللي يتفرج عم يعرف ال geste، شنو ال geste؟ لا والله هو bon، انا شو اجا نقول لك، تعمل معايا حاجة قبل هكا نولي نربي، نولي نحبك، هي نولي نموت عليك. هي elle m'a proposé dans un truc et j'ai apprécié. بوسه. Donc تقعد معانا رشا معاوية. Donc بيه، رشا معاوية. مش طول معاك رشا. ولا اسماء العثماني؟ ولا اسماء عثماني؟ Puisque نعرف رشا قبل، donc اسماء عثماني اقل. اه، اسماء عثماني اقل. رشا bye bye، اخيرا خرجت. باهي، اسماء عثماني ولا جوليا شاويش؟ جوليا نعرفها، شو نقول لك، جوليا ولا اسماء؟ اسماء. اسماء اقل. اه، اسماء. اسماء اقل واحدة فيهم تحبك. On est pas ما كنتش ما تعرفوش. ما نعرفوش ما بعضنا. وقتش باش قعدتوا مع بعضكم وحكيتوا. إيه. عايشة الجميلة. بندتي الجميلة. تعدى الوقت معاك في ساعة في ساعة. لا، أنا قلقت. قلقت. فديت فديت. ريت ريت يا خويا، ذوما les stars ذوما عاملين لنا، فهمتش علاش، ما فهمتش علاش ذلونا ذلونا خويا، ذلتني ساعة جات لهنا ذلتني مشاتني وجابتني. يا والله فيلم، والله فيلم. الطفلة دي راهي عسل الدنيا وحلاها على الاخر، واللي ما يحبهاش راك ما تعرفهاش. تحبهاش تعرفهاش. عيشوشتي جميلة، عشوشتي تحفونة، نشكر الصباح وما يهمني في حد، واللي مش عاجبه مش لازم يعجبه ويولي يعجبه بالسيف. حسيلو. حسيلو. ان شاء الله عجبتكم حلقتنا اليوم من خماضة. Abonnez-vous لل chaîne YouTube باندا، ما تندموش. ما تندموش، راكم اشتروا العجب، راكم اشتروا لي حولكم. Phénomène personnage على روحه، phénomène قاعد يتحرك في البلاد. وكان عجبتكم الفيديو نتاعنا ما تنساوش بارتاجيوها وتحطوا like. الصباع الازرق، ركزوني مع الصباع الازرق، وتابونيو على ال chaîne YouTube باندا دايريز. لمتعتكم. I got broads in Atlanta.